اهلا وسهلا بيك. اهلا بك يا باشمهندس. اسم حضرتك ايه؟ عرب عبد الله. عرب عبد الله. بقالك كام سنه شغال في شغلانه جامعه؟ 25 سنه. طب احنا في مرحله دلوقتي؟ المرحله الاخيره اللي هي بيتم فيها ايه؟ التطهير، بعد كده النحاس الاحمر، بعد كده ايه؟ تخش على الحضن احمر اصفر اللي انت عاوزه، ابيض. تمام ماشي. ده لون من ضمن الالوان. ده لون ذهبي. ده ذهبي. تمام. المرحله دي اخر مرحله. اخر مرحله. ان انت بتدي له اللون بتاعه. صح. هعمل لك بقى لون تاني احمر. تعالى. ده النيكل ستر. ده النيكل. ده النيكل. دي حاجة تانية. ده النيكل ده. نخش بقى ايه؟ مرحلة تانية. دي أول مرحلة. ده ايه؟ النيكل. ده لسه تخش. نبدأ نبشف. ايه الميه عادي؟ دي ميه عادي. اللي هناك ايه؟ ده احمر اهو. ده احمر. ده نحاس احمر. ده ايه؟ نحاس احمر. ده اللي بيديله اللون. ده رشاتك. دي بتبقى مواد كيميائية مع بعض صح؟ ايوه بس. شايف في كهرباء في ما هو لازم يكون في كهرباء ساتر. نوصي لازم نوصي الكهرباء. انت بتعمل كام لون؟ نعم. كام لون؟ اربع الوان. اربع الوان؟ اللي هم ايه وايه وايه؟ الاحمر واصفر وابيض واكسدين. احمر واصفر وابيض وايه؟ واكسدين. تمام. طب المواد اللي انت شغال فيها دي مش مواد خطره المفروض؟ لا الحمد لله. اهم حاجه تحافظ على نفسك. شغال فيها بقالك كام سنه؟ 25 سنه. 25 سنه؟ اهم حاجه تحافظ على نفسك. اهم حاجه تحافظ على نفسك. اتعلمتها ولا؟ ايوه ما هو انت تعلمها ولا دي لا تعليم سيادتك. او والدك؟ لا تعليم. طب ايه اللي حببك فيها؟ نعم. ايه اللي حببك فيها؟ الحمد لله الواحد غواها. هوايه يعني؟ الهوايه بتاعتها. ده لسه بص اول مرحله ايه؟ دي اول مرحله. دي اول مرحله؟ تمام. دي اول مرحله. خش بقى على الاخ النيكل. تعالى سيادتك. ده حوض نيكل. ده حوض ايه؟ تاني مرحله اهو. عايز بقى تطلع اي لون؟ طلع اي لون من هنا كده خلاص.